300 رواية. نقول ما نبقي نمشي عن دبشي في الدنيا ونزيد الدبشه، غير الله اللي يلا مشي ما نبقي له يمشي ومشي. الله لا غير الله. هي الدنيا يلي عزيت، الدنيا راه يا لك فاغنيت، الدنيا فيها لا تميت، في الغفلة عن ربك نفشي. غنيت زينب. عدل فيها قد القديت، تعدل من حسن رمشة. في حياتك يا كانك لا تيت، توخر منها وقت الرحشة، تجبر قدامك لا جيت، تتغدى بيه وتتعشى. الله تجبر قدامك لا جيت، تتغدى بيه. شوف ذي اللوحة. الله اللي مزيان. والدنيا يا صحة الأخبار يلي تبقي فيها قرار، راه يا لك ما هي دار ممتع فيها مفلشة. فيها يجيك نهار ازدهار ما انك عادي بك الكلشة، ونهار اخر فيها يمرار عليك اللي ريت ورحشة، ونهار لا بك تفقريش تتبختر فيه وتتمشى، ونهار يعود غداك العيش، ونهار يعود غداك العيش. الله اللي مزيان، اللي محروم اللي طلع نهار يعود غداك العيش، نهار يعود غداك. دنيا وهي صحة الأخبار يلي تبقي فيها قرار، راه يا لك ما هي دار ممتع فيها مفلشة. فيها يجيك نهار ازدهار ما انك عادي بك الكرشة. ونهار اخر فيها يمرار عليك اللي ريت ورحشة. ونهار لا بك تفقريش تتبختر فيه وتتمشى، ونهار يعود غداك العيش، ونهار يعود غداك الشيء. دنيا وهذا لك تنبيه يلي تبقيها فاصل فيها، راه يا لك ما هي بديه ما تقرن فيها الشي ما مشى. شوف الشخص اللي كنت تجيه وتبقيه وفاصل فيه مشى، والشخص اللي تعرف مليه من المال وداره مرشة مشى، والمنعش اللي تعرف فيه نعجة زرقاء والكف شقشة مشى، والورث عليه مشى، واللي ورثاك مشى. قلت له وانا قاع الصقاع حاليا ترى فقد قلت ما معقول. وين طلع تسكن شيء؟ غير انا قاعد تميت كل بلاد ولا لا غيدات الليل.